السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. يا إخواني، من متع الدنيا ولذائذ الحياة بر الوالدة، الاقتراب من الوالدة، مصاحبة الوالدة، إدخال السرور عليها، تلبية حاجاتها ورغباتها. هذا من لذائذ الحياة ومن أعظم متع الدنيا، يعني علاوة على أنه أجر وفضل وغنيمة وثواب يقربك إلى الله سبحانه وتعالى، إلا أن فيه من اللذة والمتعة والنعيم ما لا يعلمه إلا الله. وكأنك أيها الابن ترد بعض الجميل لهذا المخلوق الذي أعطاك الكثير. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ من هو الرجل الذي يستحق أن أصاحبه أكثر من غيره، وأعطيه أكثر من غيره، وأقترب منه أكثر من غيره؟ من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك. مصاحبة الوالدة، الاقتراب منها، ممازحتها، إدخال السرور عليها، التفنن في برها. يا أخوة، كثير من الناس اليوم، الشباب والبنات، يظنون أن البر هو أنني أعطي أمي حاجتها، أعطيها مطلوبها، أقضي حاجتها وأمشي وأهرب عنها وأبتعد وأغيب وأجالس الناس. لا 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 لا، ليس هذا البر. البر هو أن تقترب منها، أن تكون قريبا منها. البر أن تراك، هي أن تراك في اليوم الساعات الكثيرة، أن تكون قريبا منها، أن تصاحبها، أن تأخذها معك إلى حاجاتها، أن تأخذها إلى النزهة، أن تعطيها من مالك، أن تكثر من دعاء الله سبحانه وتعالى أن يحفظها وأن يغفر لها وأن يطيل في عمرها على طاعته وأن يجنبها الأمراض وأن يصلح قلبها وأن يجمعها بك في جنات النعيم. الوالدة يا إخوة، أرجوكم اقتربوا من الوالدة، اقترب من والدتك، كن قريبا منها، صاحبها المصاحبة الحقيقية. ولهذا الله سبحانه وتعالى لما ذكر الوالدين قال: وصاحبهما في الدنيا معروفة. ما قال وبرهما، قال وصاحبهما، مصاحبة، ملازمة، كن قريبا منها، كن قريبا منها، فإن في رضاها رضا الله، فإن في رضاها الجنة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يطيل بأعمار أمهاتنا على طاعته، وأن من مات من أمهات إخواننا أن يغفر لها الله سبحانه وتعالى، وأن يفسح لها في قبرها، وأن يعلي درجاتها في جنات النعيم، إنه جواد كريم. والسلام عليكم.